شريكي، مرحبا بكم في الجزء الثالث، الحلقة الثالثة من اعترافاتكم الخطيرة. هي ماشي خطيرة، ايوا انا حاسبها خطيرة باش على. المهم عندي شحال ما بنتش، 4 ايام، ما بين شحال، والله ما بين شحال، انت على بالك شحال وشنو. كاينه حاجة، انا كان عندي كاين صوالح نقولهم لك. انايا راك تعرف كاي رجل مسؤول عندي مسؤوليات نديرهم، ما كان له طيح لي قدامنا من هيك حاجة. deuxième، يما هي يماك متهالي، يما هي يماك، تغلط طيح لك شو اللي طيح لي يماك، يا ما كان له طيح لي بيماك. تعرف الانسان ما نقراسيلكش، نقولهم لك direct. شنو كاينه حاجة حبيبي باين، كاين تيك توك تاعي، كاين انستغرام تاعي، كاين ديسكورد، انا نلعبو من داك يا اخو. عاش ما تجيش يا اخو؟ نطيح لك، عاش ما تجيش؟ انا نلعبو يا اخو تحت، ادخل تحت في premier commentaire تلقى الديسكورد تاعي، ادخل direct يا اخو. تنقولوا لك ارواح ونحلوك ومنا، ارواح direct يا اخو. من احنا ما كيما يقولوا تعرض روحك، مش احنا نعرضك. انت وليد الدار، اصدم direct بلا ما تطبطب يا ادخل direct. تحب تطيح ما تطيح، لا لا ما تطيحش، parce que تطيح ماشي صراحة راح تقود direct من الديسكورد حبيبي. ما نقراسيلكش، ماشي انا admin، ماشي كاع انا admin يا باش تعرف. وادخل قود شوف فيديو متعينيش درتو بنت عمي ويماها يا اخو. يماها est-ce que كبيرة ولا صغيره؟ نحب نعرف يا شو بيناتنا يا اخو، normal ما فيها والو. قول لي est-ce que صغيرة est-ce que كبيره، normal بنتها ما تهمش يا اخو. الصح كاع في يماها باش تعرف، يماها كيما يقول لك عندها l'expérience. What? عندي انفصام في الشخصية يخليني نبغي نهضر مع الناس ونبغي نعرف ماضيهم وحياتهم، ومن بعد نتلاعب بيهم كلاني نلعب من بعد يا اخو راح تقود يا. عندي السيدي تاعك وانت لا لا يا ما عنديش كاميرا في الدار، ما عنديش يا. كنت عندي كاميرا في الدار ولا معليش، ولا تجبد فيا تليفوني، يا تجبد فيا تليفوني يا اخو ربي يسامحك. هذا شنو نقول لك، انت تجبد فيا في تصاوري، راك فاهم؟ بصح شنو انا ما درتش هذيك العفسه، خاطيني يا اخو. علاش راك دير هكا يا حب تشيحها بيا دوكا بليك انا انسان كيما يقول لك قدامنا من هيك حرام. حل شنو هذه؟ حل ولا حل؟ هل انت la famille تاع هوفا؟ لا لا، رميتو لعمتي يا اخو. شحال نقول لك عمتك، راكم قاعد تضرب بالعمات يا سما انتم قاعد عندكم عماتكم شابين كدا. انت كيما يقول لك قلب الحبه، la fruit، فاهم؟ la légume، خضرة، شغل خضرة فاكهه. انا ما عنديش هكا، علاش؟ بصح ما نحب نعرف بك علاش انايا ما عنديش زهر كيما انتوما يا اخو. انا كواش بلاصتكم كدب عليك يا كاني كل يوم راني ساهي صحي، يعني كل يوم نضرب كيما يقول لك في المشماش والعنب، ما باش قوة العنب. اها شيخه فوق بيرو تاع اوه شريكي، كيفاش درتها؟ non يا اخو شيخه، est-ce que شغل تكون شيخه تاع عربية يا اخو؟ parce que نطيح لك كنت français ولا معليش، تاع عربية ماشكيت يا تاع عربيه ماشكيت تكون زلة لهاد الدرجة باش دير لها هكذا من ملك في البيرو. واش على خويا؟ بصح شحال نقول لك، انا ماذا بيا الشيخه تاعك تكون مليحة وفيها الريحة. اروح عندي باش تطبعني واحد. شحال نقول لك privé، ها privé عيش داروه privé، داروه باش كيما يقول لك الملاقات قدام النامل هيك تا في 7 2 + 2 اوس نقتلك بالبوس 3 + 3، حنا جماعة كفاته باينة قبل ما نهضروش، حنا ما نقدرش غير نهضروا دوك. هاد ابعتي privé، هاي خلاص انا نقصر راي، ما تزعفش يا ما تزعفش. وانت نقش وليد قحبه. داتني مدير المكتب وصرا اللي صرا. شريكي، مديرة شحال فيها مرة يا مديرة؟ ما كاش تلقاش مديرة صغيرة، انسى، من 50 وطلع. نا يا خو لا، من 50 وطلع مديرة، سامحني ولكن 50 سنة وزيد تبدا تطلع، شوف تطلع في السلم غير بالعقل، 51 52، انا 50 سنة لا استطيع. انا برا ما تشوفنيش، مستحيل تشوفني برا يا ما تقدرش تشوفني كاع، parce que علاش؟ انا كتشوفني هنايا تشوفني برا ما تشوفش بنادم واحد يا نتحول انا يا انا تشوفني سمر برا نولي بيض. لا لا اصبر، ماشي بيض، نولي سمار كيف كيف. صافي شنو نتبدل وجهك فاهم؟ ماشي كيف كيف كاع. تحبك وانا اي تحبني، oh shit يا طفله هادي، وانا غادي نجي نخط يا روح انا شهرين لهن. لا لا يا ما تكونكش كاع يا شحال نقول لك خطبه، النساء ما يخطبوش، هما الرجال يخطبوا normal. انا مانيش غلط parce que انا شغل كيما يقول لك هنا راني راهم يشوفوا فيا بزاف عيباد، كون نقول لك روح تخطبيني نبان انسان gay فاهم؟ نقول لك حاجة خليها تخلط، راح تخطبيني. هل مسيتها الكاش وحده؟ شكون هي؟ وحطنا compte ها نمسوها لها معاك. يا راني ماسها باك شحال من وحده، قال فايته 17 وحده يا في الطرامواي، في ال train، في الميترو، في ال car، في ال lycée، في ال CEM، في ال primaire ومسيت ما قلتها لكش هذه. هذا ما كان يا با حاجة. ويا في البوسطه تا ما نساوش بوسطه، يا بوسطه فيها غاشي، كاين غاشي تماك يا تعرف. واحد يسموه عبدو عنده MT، يسكن في Alger، في عمر 23 قريب 24، يتحرش طفلات في عمر 10 سنين. يا شريك هذا كيبيع هذا، اديه للحبس واني معاك فيه، ولازم نشكي معاك تعرف باش ندي دراهم معاك. انا ما نديش. تديش، ما تبقاش تدي دراهم وحدك وانا نشوف فيك. يا انا انسان تشوف فيا انا خلاص مانيش نخلص، انا انسان بطال، انا ماذا بيا نخلص معاك، اشكي واني معاك. بغيت نقول لك je t'aime الترام. اوه شريكي اصبر حبيت ن confirmer. لا راجل طفله، نا راجل وديت تصويته في سليماني. لا لا يا اخو تصويته في سليماني، what the fuck سليماني وبدأت تقول لي نحبك يا اخو. لا لا شريكي احشم شوية يا اخو. مرة طلقت في استاذ fuck يا اخو، كيما يقول لك بصحتك، ديروا عرس شباب، cortège عليك، درام حفافه عليك، كل شيء، ما تطمعش فيها كي جات استاذه، parce que vrai vrai انت اللي حتخلص، درتها بيديك حلا بسنك حبيبي. وما تنساش تعرض خوك، راك تعرف اعرضني انا ندير لك، انا عليا عم شنو، انا عليا l'ambiance اللي باقي عليك تشيبها عليك خويا العزيز. يا اخو راني سمانه ما قدام نعمل هيك، خبطها ما حبش يجي. est-ce que تناكت ولا لا؟ لا يا اخو تناكت، راح تجري على عمرك، نتبع عليك، ماشي نديرك في الخلايع ولا، بصح غير ازرب اجري على روحك شريك، parce que اقسم بالله غير capable طول معاك هاد العفسة. انا ما درتش، انا كيما نقول لك سقسي الطبيب، ما تسقسيش مجرب، انا parce que ماشي مجرب، سقسي الطبيب، انا سقسين وسقسي طبيب واحد اخر، parce que الطبيب تاع الصح، انا طبيب ماشي تاع الصح، انا انسان شغل نهيئك باش تروح للطبيب. كيفاش نقول لك، راني ن entraîner فيك باش انت من بعد تروح للطبيب ديالك، فاهمني؟ نبغي trans، شنو هادي trans؟ ما فهمتهاش خويا العزيز. درتها لوحده شنو واحد ماسيطه تاع حديد، dédicace جواد جيفري ابستين. سيد در dédicace كاع العباد، يا عطينا اعتراف قود درناش dédicace. انا قدامنا من هيك، قدامنا من هيك دراري، وهذا ما كان ما درت حتى حاجة كبيره، بالعكس كاين حاجات كتر يا اخو. شنو هذه حاجة كتر من دراري؟ فهمني. est-ce que عجايز ما شكيتش، دراري كتر من عجايز. est-ce que رجال، ايه رجال شوية مقوده، ها حبيبي رجال شوية مقوده. est-ce que انت تعرف بزاف مقوده؟ احكيها لي، خلينيش نخمم هكذا يا قاعد نخمم فيك في الليل انايا ولا نخمم في روحي؟ ما قال ما خممتش في روحي كاع. قدامنا من هيك الشيخه تاعي عندها واحد ال boobs و ass. يا شريكي عندك التصويره تاعها؟ علاش ما عندكمش تصاور؟ هو بعث لي تصويره نشوف برك، تعرف يا حنشوف بك ما حندير والو، حنشوفها وما تحب supprimer ها supprimer ها على روحك. يا شوف هذيك التصويره، انا اش كي نشوفها شغل نقعد نقصف الشيخه هذيك، est-ce que شغل تستاهل التجربة اللي درتها نتايا ولا لا؟ هذا كيف الحكاية نتايا باك شغل موسوس ما حبيتش تبعث لي ولا ماكش حاب تبعث لي déjà. المهم نحب طاطا. Fuck يا اخو قاعد نحبو طاطا شريك، اخمس اخمس معايا اخمس. صورت مرت عمي وكفت عليها. شريكي وعمك شافك ما شافك ولا سونسمير ولا كانت باب مشقوقه ولا طليت من الثقبه تاع الباب لا توسوي ولا باش كيفاش؟ انا دوك تفهمني فيها هذه، انا حاب نفهم كيفاش تقدر دير في هاد الصوالح. انا ما نقدرش يا اخو، انا الثقبه ما كاش في دارنا يا كنت كاين الثقبه كراني. المهم صاحبي واسمو الديقا وعجبو الحال. صاحبك اسمه الديقا يا سيدي الصحي، يا سيدي الصحي شي قاعد يدير لك دام مليك، يا هو اللي يدير لك يا سيدي اسمه ديقا. يا سيدي انا نقول لك يبان شغل كيما يقول لك يبان سيدي يبان marron، راك فاهم، جوز حروب تمجرح فيه لحمه، راك فاهم، ضربه شحال من خطره كي كان صغير بلوكا، يضرب بالحجر يضرب بالحطب، مش كيتي قدامنا من هيك يا ما تحشيها ليش كاع في هادي. يا انت فريشي كور كمل في shit يا ربي يحفظك، كمل فيها صاحبي والله يحفظك. ربي يحفظك يا shit ولات لي بغريره. لا اي خلاص لا. درتو لواحد صاحبي يا اخو، صاحبك هذا intime ولا ماشي intime؟ لا intime يا اخو، بين بك تهلا فيك، شافك مع اوت كدا من هيك تهلا فيك، parce que لا هكاك باك ما شكيتش يا ما كاينه عفسه. صاحبك خارج طريق، صاحبك غير شد فيه ولا شد عفسه هكايا ولا قول لباباه ولا شو دير له يا ما كاش منها. هاد حلمت serveur ماينكرافت ولعبوا معاه يا اخو. دخل ديسكورد، ادخل serveur تاعي، كي تدخل serveur تاعي cliquer voice chat، كي ت cliquer voice chat الاولى كاع voice 1 cliquer تلقاني انا، تلقى شوية عباد هكذا منا منا منا، ادخل نلعبوا ماينكرافت، نلعبوا باش نلعبوا تاني. المهم ليش انت vrai les hommes. Shit يا ما قدرتش نجيبو نجي.